cours conducteur, page 2. Donc ici, on passe à la troisième propriété de conducteur en état d'équilibre. Le champ électrique est perpendiculaire à la surface du conducteur. إذا هنا نشوف الخاصية الثالثة لحقل الناقل في حالة التوازن، وأن الحقل الكهربائي يكون عمودي على سطح الناقل. إذا كان الحقل الكهربائي له اتجاه ما، فله مركبين، يكون له مركب مماسي ومركب ناظمي. إذا كان هناك مركب مماسي فالشحن تكون خاضعة إلى قوة، وبالتالي فالناقل ما يكونش في حالة توازن كهربائي لأن الشحن تكون خاضعة لقوة. إذا بالضرورة الحقل الكهربائي يكون عمودي، أي يكون له فقط مركب ناظمي، أي يكون عمودي على سطح الناقل. Aussi, puisque la surface externe du conducteur est une surface équipotentielle, on retrouve bien que le champ est perpendiculaire à cette surface. إذا ثاني هنا نعتبر خاصية أو شيء شفناه سابقا، وأن الحقل الكهربائي يكون دائما عمودي على سطح تساوي الكمون. بما أن سطح الناقل عبارة عن سطح تساوي الكمون، فبالضرورة الحقل الكهربائي يكون عمودي على السطح. Donc on va passer à la quatrième propriété, الخاصية الرابعة. La charge est nulle en toute région interne au conducteur. La charge est localisée à la surface. إذن الشحن داخل الناقل معدومة غير موجودة، والشحن تتمركز نجدها فقط على سطح الناقل. إذن pourquoi لماذا؟ ممكن نبين هذا باستعمال نظرية غوس. On peut le démontrer en utilisant le théorème de Gauss. En tout point M intérieur au conducteur, le champ est nul, et donc le flux est nul, et par conséquent la somme des QI est nulle. إذن ممكن نبين هذا باستعمال نظرية غوس. كيف؟ ناخذ أي مساحة، ها هو ناقل مثلا، هذا ناقل، ناخذ أي مساحة مغلقة داخل هذا الناقل، أي مساحة، فالتدفق عبر هذه المساحة يكون معدوم. لماذا؟ لأن في يساوي E دي اس جي. بما أن E الحقل داخل معدوم، فبالتالي التدفق يكون معدوم، وحسب نظرية غوس التدفق يساوي مجموع QI على إبسيلون صفر. مجموع QI ما هي؟ هي مجموع الشحن داخل مساحة غوس، أي داخل المساحة المغلقة، أي داخل الناقل. وبالتالي فمجموع الشحن هنا داخل الناقل تكون معدومة. إذن تتمركز الشحن فقط على سطح الناقل. Donc l'ensemble des charges se trouvant à l'intérieur de la charge, la surface de Gauss et donc du conducteur est nulle. Les charges sont distribuées à la surface du conducteur uniquement. إذن الشحن تتوزع على سطح الناقل فقط. Donc on peut résumer alors les propriétés d'un conducteur en état d'équilibre par ce schéma-là. إذا ممكن الآن نعمل خلاصة بالخاصيات الناقل في حالة توازن كهروستاتيكي. هي لما دائما لما نتكلم عن الناقل لابد أن نأخذ هذه الصورة. كيف هذه الصورة؟ ماذا تقول؟ تقول بأن الحقل الكهربائي داخل الناقل معدوم. تقول بأن حجم الناقل متساوي الكمون، حجمه وسطحه، كل أي نقطة في الكمون يكون ثابت. الحقل الكهربائي دائما عمودي على سطح الناقل، والشحن داخل الناقل معدومة وتتمركز توجد فقط على سطح الناقل.
إذا دائما لما نقول ناقل دائما نفكر في هذه الصورة. هذه الخاصيات صالحة بالنسبة إلى ناقل مملوء كما هو الشأن هنا، أو بالنسبة لناقل مجوف. Donc ces propriétés sont valables aussi bien pour un conducteur chargé qu'un conducteur creux. ما معنى ناقل مجوف؟ هو ناقل فيه ثغرة لداخل، والناقل المجوف متكون من سطحين، سطح داخلي وسطح خارجي. هنا نزيد كذلك خاصية أخرى، إذا ربطنا ما بين ناقلين، ناقل C1 ربطناه بخيط ناقل C2. Donc lorsqu'on relie un conducteur chargé à un autre, il y a échange de charge entre les deux, de façon à ce que C1 et C2 forment un seul conducteur et que leurs potentiels sont égaux. إذا هنا ماذا قلنا؟ قلنا لما نربط ما بين ناقلين مشحونين يحدث تبادل الشحن حتى يصبح C1 و C2 يكونان ناقل وحيد، وكمونيهما يكونوا متساويين. كيف؟ احنا نعرف بأن C1 ناقل، نعرف بأن هذا الخيط عبارة عن ناقل، و C2 عبارة عن ناقل، فلما نربط ما بينهما نتحصل على ناقل وحيد واحد، ناقل متكون من C1 الخيط و C2. إذا من خاصيات النواقل أن الكمون يكون ثابت، أي تأخذ أي نقطة من C1، أي نقطة من هذا الخيط أو أي نقطة من C2، فالكمون يكون نفسه، وبالتالي V1 يساوي V2.